بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك. فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا وأدخلهم عدن التي وعدتهم ومن صلح. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح. ربنا وأدخلهم جنات
وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. حياك الله يا رب. حياك الله. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. بارك الله في عمرك وفي صوتك وفي علمك يا رب. إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا وأحييتنا
ما شاء الله ما شاء الله. الله من العين السوء ما شاء الله. يا رب. جميل جدا ما شاء الله. قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فاعترفنا بذنوبنا قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل حياك الله. ما شاء الله. ما هذا الجمال يا شيخ. معك ربيع؟ أنت معك ربيع؟ أنت معك ربيع؟ ربيع. أعطي ربيع. هون الآن ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله فالحكم لله العلي هو الذي يريكم آياته هو الذي يريكم آياته ما شاء الله. هو الذي يريكم آياته هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء
بارك الله فيكم. وانا يا شيخ ما شاء الله. هو الذي يريكم آياته ما شاء الله. وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب. هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب ما شاء الله. بارك الله، حياك الله، بارك الله في علمك وعمرك وأموالك وأولادك وأهلك. اللهم زد فزد. اقرأ اقرأ شيخي. له الهجر. حياكم الله. نحن نقعد. فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها. هذا مين؟ لا هذا كثير. والليل إذا يغشى. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها.
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. جميل جدا طيب. حياك الله. بارك الله في عمركم. اقرأ يا شيخ. قول ما شاء الله يا شيخ. يا ربي. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. ما شاء الله أحسن جميل بارك الله في عمرك. ما شاء الله. هذا ملك القراء يا شيخ. حياك الله. والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. صدق الله